نعم، أهلا وسهلا بكم في نشرة اليوم. إليكم العناوين. تعريف اضطرابات النوم، أنواع اضطرابات النوم، أسباب اضطرابات النوم، العلاجات السلوكية لاضطرابات النوم. يعتبر النوم من العمليات المعقدة والمهمة في ترميم وتجديد الجسم، كما يعد أمرا ضروريا لبعض العمليات الفسيولوجية كتنظيم ومعالجة الخبرات ودمج الذكريات. وتظهر أهمية النوم من خلال الآثار السلبية التي يعاني منها المرضى، كالمشاكل الجسدية والنفسية الناجمة عن حدوث خلل في عملية النوم. وفي الحقيقة يتأثر النوم من خلال تغييرات الجسم اليومية، كتغييرات الجسم الجسدية والعقلية التي تحصل خلال 24 ساعة، ويتم تنظيم هذه التغييرات من خلال الأعصاب التي تستجيب للضوء والهرمونات والحرارة. وتعد هذه العناصر أيضا من مكونات الساعة البيولوجية، والتي من شأنها تنظيم مراحل النوم والاستيقاظ بشكل. وتعريف اضطرابات النوم Sleep Disorders على أنها حدوث اضطراب في نوعية النوم أو موعده أو المدة الزمنية المستغرقة فيه، مما ينجم عن ذلك معاناة المريض من مشاكل في أداء الأعمال والمهام الموكلة إليه خلال النهار. ويقدر عدد المصابين باضطرابات النوم في وحدة العناية الصحية الأولية بما نسبته 10 إلى 20% من المرضى. ومن الجدير بالذكر أن اضطرابات النوم ترتبط ارتباطا وثيقا بكل من المشاكل الجسدية والنفسية، فقد تكون اضطرابات النوم كأحد أعراض الأمراض النفسية، وقد تعد أحد أسباب الإصابة ببعض الحالات النفسية أو التسبب في زيادة حدتها. ومن خلال الأبحاث التي أجريت على أنواع اضطرابات النوم، منها أولا الأرق إسنومينيا. يعرف الأرق على أنه موجة صعبة في الخلود إلى النوم أو الاستمرار في النوم. فمن أعراض الأرق الاستيقاظ مبكرا جدا والاستيقاظ خلال الليل، ومواجهة صعوبة في الرجوع إلى النوم، والشعور بالتعب عند الاستيقاظ. ثانيا فرط النوم Hypersomnia. يمكن تعريف داء فرط النوم على أنه الاستغراق في النوم لمدة زمنية طويلة أو النوم المفرط خلال النهار، حيث يعاني المريض من مشكلة في البقاء مستيقظا خلال أداء عمله أو حتى أثناء القيادة. كما يعاني المريض من آثار وأعراض أخرى لهذه المشكلة، كمواجهة صعوبة في التفكير والتركيز والشعور بنقص في طاقة الجسم. ثالثا الخطل النومي بيراسومينيا. يتضمن تعريف الخطل النومي الأحداث الغريبة التي قد تحصل أثناء النوم بعيدا عن اضطراب انقطاع النفس أثناء النوم Sleep apnea، كالمشي أثناء النوم والكوابيس وشلل النوم، واضطرابات المتعلقة بالنوم والعدوان أثناء النوم. رابعا اضطرابات الحركة أثناء النوم. يتضمن هذا الاضطراب عدة اضطرابات تسبب بحركة الجسم قبل النوم أو أثناءه، مما ينجم عنها مواجهة صعوبة في الخلود إلى النوم أو الاستمرار في النوم أو التمتع بنوم مريح. ومن اضطرابات الحركة أثناء النوم ما يأتي: متلازمة تململ الساقين، حركة الأطراف المتكررة، تشنج الساق أثناء النوم، اضطراب الحركة النظامية Sleep Rhythmic Movement، صرير الأسنان. خامسا اضطرابات التوتر اليومي. تتضمن هذه الاضطرابات حصول ارتباك في مواعيد وأوقات النوم، ويمكن إجمال هذه الاضطرابات فيما يأتي: أولا اضطرابات طور النوم المتأخر، ثانيا اضطرابات طور النوم المتقدم، ثالثا اضطراب نظام النوم والاستيقاظ، رابعا اضطرابات الرحلات الجوية الطويلة، خامسا
اضطراب العمل بنظام الدوريات. وأخيرا من أنواع اضطرابات النوم اضطرابات التنفس المرتبطة بالنوم. تؤدي هذه الاضطرابات إلى حصول مشاكل في عملية التنفس أثناء النوم، وفي غالب الأحيان يرتبط سبب هذه الاضطرابات بسبب وجود انسداد أو تضييق في الجزء العلوي من الجهاز التنفسي. وتتنوع هذه الاضطرابات في كيفية تأثيرها في كل من عمليتي التنفس والنوم، فقد يظهر بعضها كانسداد جزئي ومتقطع لمجرى الهواء أثناء النوم مما يسبب الشخير دون التأثير في نوعية النوم، وفي حالات أخرى قد يظهر كانقطاع متكرر في النفس مصحوبا بنقص في الأكسجين مما يسبب حصول اضطراب في النوم، وينجم عن ذلك الشعور بالنعاس أثناء النهار. تختلف أسباب اضطرابات النوم باختلاف نوع اضطراب النوم، وفي بعض الأحيان يعد سبب الإصابة بهذه الاضطرابات أمرا مجهولا، ويمكن إجمال الأسباب العامة لهذه الاضطرابات كما يأتي: الإصابة بإحدى الحالات الطبية كأمراض القلب أو الرئتين أو الأعصاب، الأمراض العقلية كالاكتئاب depression، بعض الخيارات الدوائية المستخدمة، العوامل الوراثية، عوامل أخرى والتي تتضمن تناول الكافيين وشرب الكحول والعمل بنظام الدوريات والتقدم بالعمر. يمكن ذكر بعض العلاجات السلوكية التي قد تساعد على التخفيف من أعراض بعض اضطرابات النوم على النحو الآتي: أولاً، ممارسة تمرين الراحة والتي تتضمن استرخاء العضلات التدريجي، وتقنيات التنفس العميق، والتنويم الإيحائي الذاتي. ثانياً، العلاج المعرفي والذي يهدف إلى تعديل أفكار المريض الخاطئة والتي قد تؤدي إلى معاناته من الأرق. ثالثاً، النوم الصحي، ويشير النوم الصحي إلى مجموعة السلوكيات والعادات والظروف البيئية الواجب مراعاتها عند النوم، والتي تتضمن 4 عوامل رئيسية يمكن تفصيلها كما يأتي. والتي تتضمن 4 عوامل رئيسية يمكن تفصيلها كما يأتي: التواتر اليومي، والذي يؤثر في موعد النوم وعدد ساعاته ونوعيته، وعادة ما يؤثر هذا العامل بالتمارين الرياضية، وموعد النوم والقيلولة والتعرض للضوء. التقدم في العمر، فمن الطبيعي تغيير نمط النوم بعد تجاوز سن 40، حيث قد تبدأ المعاناة من الاستيقاظ بشكل متكرر أثناء الليل، مما يؤثر في نوعية النوم والتفاعل مع الحالات الصحية الأخرى التي يعاني منها المريض، والتي قد تكون بدورها إحدى أسباب الاستيقاظ ليلاً. المؤثرات النفسية كالامتحانات والأعمال والواجبات التي قد تؤثر في طبيعة النوم، لذا ينصح بممارسة طقوس معينة تساعد الشخص على فصل هذه المؤثرات عن موعد النوم. الكافيين والكحول والنيكوتين، العوامل البيئية من درجة حرارة الغرفة والظلمة والإزعاج، السيطرة على مصدر التوتر والظروف المجهدة التي قد تتوفر في غرفة النوم. علاج تقييد فترات النوم، فقد ينجم اضطراب النوم عن البقاء لفترة طويلة في الفراش. أعزائنا المشاهدين، نشكر حسن استماعكم ونتمنى ألا تنسوا الاشتراك والإعجاب والتعليق، ودمتم سالمين.